مفيش برضه اي تحسن خالص. فرحنا وديناها لدكتور اطفال، دكتور اطفال اول ما شافها قال لي كده حرام عليكم، ده ما كانتش محتاجه ان هي لوز تشيلها، ده هي عندها روماتيد، انتوا مش عارف ازاي كل الدكاتره دي ما تعرفش ان الحاجه دي عندها. فراح قال لنا في دكتور صاحبي روحوا له هيأكد لكم اكتر، رحنا له راح اكد لنا. وقلنا الحمد لله بصراحه كنا زعلانين جدا احنا باباها ان احنا فوجئنا يعني ان هي عندها حاجه زي كده، وهي كانت تعبانه قوي. فخدناها بصراحه ورحنا على مصر لدكتور في مصر. الدكتور ده بصراحه يعني كل نقول له طب يعني هتخف امتى؟ قال ما اعرفش يعني لما حسني مبارك يموت وكده. فقعدنا بقى ما رضيناش نروح له تاني، فرحنا للدكتور بقى في الفيوم عندنا، مشينا معاه بقالنا 3 سنين، هي في 6 دلوقتي يا سنين. فبصراحه وانا بتاخد بقى كورتيزون ومسكنات، فسمعت كتير ان الكورتيزون والمسكنات بيتعب بعد كده وبيأثر على حاجات كتيره. يعني بغض النظر يا ياسمين، بغض النظر بيتعب، كان مريحه طيب من الالم اللي عندها والورم والحاله اللي هي فيها؟ لا للاسف الورم عمره ما راح، كان دايما موجود. والالم بقى كان مده محدده، يعني لو خدته بالليل الصبح ابص الاقي هي عماله تعيط جامد والالم شديد قوي مش متحملاه. فكنت اديلها واحده ثانيه، اول ما المفعول بتاعي يروح تلاقي تعبت جدا وعماله تعيط بقى عياط شديد من كتر الالم. فالحب بصراحه والله اصلي اقول يا رب دلنا على العلاج الصح، العلاج اللي هو فيه خير ليها دلنا عليه. ففجاه كده لقيت سيادتك مع التليفون، يعني حضرتك بتتكلم وكانت معاك واحده عندها روماتيد، فقلت اكيد بقى ربنا جعلك سبب ان شاء الله في شفاء ياسمين، عشان كنت بدعي كتير قوي ربنا ان هو يدلني على العلاج الصح وكده. فكل شويه بصراحه كل شويه قعدت تابعتك شويه، ورحت بقى صليت ركعتين استخاره وقلت بقى اتكل على الله، واتصلت بحضرتك، اتصلت بالارقام اللي بتظهر تحت الشاشه دي. فالمندوب رد عليا فعطاني بقى رقم الدكتور صبحي خطاب، فاتصلت بقى بحاجات وكل حاجه كانت متسهله ومتيسره. سبحان الله بقول يا رب لو في خير يسر ويجعل كده فيه خير. فالحمد لله اول ما احنا بقى بصراحه كانت اول ما دخلت على الدكتور صبحي كانت تعبانه خالص، يعني ما كانتش بتمشي، كان بابا هو اللي بيشيلها بصراحه وكانت تعبانه قوي. فاول ما دخلنا عند الدكتور بصراحه يعني زعل عليها وراح عامل لها الاشعه وكده، قال الحمد لله يعني ان شاء الله تبقى كويسه، وعطلنا بقى العلاج الالماني ده، فربنا جعله سبب يعني الحمد لله. ربنا ما ينساش حد وربنا يبارك لنا فيكم. طب قولي لي بقى اللي اتغير ايه؟ كان عندها ورم في المفاصل وكان عندها الام شديده وكان عندها يعني بصراحه عندها التهابات كمان في الصدور، مع ان هي كانت شايله اللوز، بس فجاه كده لقيت تحت صدورها كده التهاب كده ومنظرها كده وارم. وقبليها بحوالي يعني 6 شهور كده كان في تحت ودنها كانت زغميده كبيره كده، راح قعدوا بقى يدوا لها في مضادات حيوي وكده لحد ما راحت، وبعد كده بقى جت فين قدام. فبصراحه في الوقت ده بقى كنا رحنا بقى عند الدكتور صبحي خطاب، فبقدره الله يعني لسه لحد دلوقتي ما خلصتش اول علبه، فالحمد لله الورم اللي في ايدها ما شاء الله اختفى خالص ما شاء الله، وهي اللي في زورها الالتهابات ما شاء الله اختفت برضه ما فيش. يعني الغدد الليمفاويه الملتهبه اللي كانت في زورها والحيض اللي كان عندها ده كله راح. الله اكبر ما شاء الله. كانت الاول كل شويه مش عارفه تاكل، كان اكلتها ضعيفه جدا وما كانتش تاكل خالص. لما دخلنا عند الدكتور صبحي اول ما رحنا له اول مره قال انت عندك انيميا ياسمين، وكانت دايما بتشتكي بطنها بتوجعها كتير. فبقدره ربنا كل ده من ساعه تابعنا مع العلاج الالماني ده، يعني ربنا جعله سبب كبير قوي، وربنا يجعلكم دايما تنشروا الخير يا رب. طب بتاخد معاه مسكنات ولا حاجه يا ام ياسمين؟ لا الحمد لله خالص، الله اكبر مفيش اي مسكنات الحمد لله. ازاي؟ الاول كانت بتاخد مسكنات وكان شويه وترجع تاني الالم اللي عندها. دلوقتي دلوقتي مفيش اي مسكنات. طبعا كانت بتاخد المسكنات كانت هي 5 ساعات 6 ساعات وبص لها عماله تعيط بقى، وشديه الالم مش قادره تستحمل، الم بقى شديد بيخليها تعيط كمان. فقلت الحمد لله بقى ربنا يعني. طب هي اللي كان الورم اللي كان في المفاصل وكده كان خلاها تتحرك وتمارس حياتها، ولا كان الوجع ده مقعدها، ولا كان عامله ازاي؟ خالص، ده كانت بتقوم من النوم كان لازم نمسك ايدها، وبابا كان يشيلها كتير والله. بابا كان يعني حساس زياده عن اللزوم، فكان بيقعد بقى يعيط عليها جامد، اقول له معلش احمد ربنا بيحبنا عشان ابتلينا بهذا المرض، فاحنا لازم نصبر عليه. يعني كانت بتتشال؟ والله كانت بتتشال. الله اكبر. الحمد لله كتير والله. كان يعني الحمد لله اصحابها كلها في المدرسه كانوا زعلانين عليها والمستات بتاعتها،
وكل يعني واللي هنا حوالينا كل ما يشوفها يقعد يقول ربنا يشفيك يا ياسمين، وزعلانين عليها. وهي يوم العيد يعني كانت نفسها تنزل بقى تلعب مع اولاد عمها وكده، فبقت واقفه تعيط واقفين يصلوا في العيد وهي عماله تعيط. نفسي ماما انزل العب معاهم، بقول لها معلش يا ياسمين ده ربنا بيحبك. بصراحه ما رضيتش بقى اعيط عشان ما اخليهاش يعني تعيط كده، بقيت احاول امسك نفسي بالعافيه اقول لها معلش ده ربنا بيحبك وكده. فحاولت بقى نزلت بس نازله بقى بالعافيه، وبقت قاعده تتفرج عليهم وبيلعبوا، ونفسها بقى تقوم وتجري وتلعب زي الاول. فالحمد لله. يعني الموضوع كمان كان يعني مردود النفسي على البيت كله، كنتم عايشين في وضع صعب بالنسبه. لا الحمد لله كان وضع الحمد لله، يعني بقول لك كنا الحمد لله ماشيين والله نعيط، يعني الحمد لله ربنا بيحبنا. بس احنا الواحد بقى كان بيقول الحمد لله ده ربنا يعني بيحبنا عشان افتكرنا وكده. فكنا دايما بيبقى عندنا يقين وثقه في ربنا ان ربنا يجعل فيه حل ويدلنا على حاجه خير. فتعطوه كل ما صرنا نقول يا رب دلينا على العلاج الصح. وبصراحه وانا بديلها العلاج بقت غصب عني اديلها عشان يهديها يسكنها شويه عشان على طول تعبانه. بقت اديلها واقول الدعاء والله اقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء والسميع العليم. بقت خايفه بقى من كتر الكلام، بقى فاكره الروجيتات يقولوا في طفيلات على الكبد. واقول للدكتور اللي هو المعالج يقول لي لا ده كلام، هم بيخافوا بس احسن حد يرفع عليهم قضيه ولا مش عارفه ايه. قلت له طب ازاي يعني حاجه زي كده؟ فبصراحه الحمد لله يعني الدكتور اللي كان بيعالجها وقعدت سنين مفيش نتيجه ومتشاله البنت وتصوت من الالم والورم، شاف الوضع الجديد بصراحه قال لنا ايه خلاص قلنا بقى 3000 جيبوها واحتمال يعني حسب احتمال تعمل مفعول او ما تعملش. قلت له طب وليه هنديها هنجرب فيها؟ قال جايز تفيدها وجايز ما تفيدهاش. قلت له لا شكرا. بقى ساعتها في الوقت ده بصراحه كنت متابعاك وبستخير ربنا لحد بقى ما لقيت يعني الحمد لله لقيت كل حاجه جت سهله كده، وقلت الحمد لله ده خير، واتكلنا بقى على الله ورحنا للدكتور صبحي الحمد لله. طب هيقبض علينا ليه؟ يعني من حالات ان الناس تكون بتموت ولا عيانه وهي مقعد ليها بتخف، هيقبض علينا احنا ليه بقى؟ يعني هو بيقول لك هيقبض علينا احنا عملنا ايه؟ انا مش عارفه هم الناس كده، في ناس للاسف بتحبش الخير لغيرها. فربنا ان شاء الله ربنا معاكم، انتوا قدام بتعملوا حاجه لوجه الله وحاجه بتعملوها عشان ربنا كلفكم بيها، ان شاء الله ربنا يعينكم ويساعدكم ويبعد عنكم الناس اللي مش عاوزين، ربنا يكفينا شرهم يا رب. امين. واحده بصراحه امبارح كلمتني كانت واقفه بتقول ان هي راحت لدكتور صيدلي فبتقول له على العلاج الالماني ده. انا ازاي انت ازاي تجيبي حاجه زي كده؟ حرام عليكي، ده احنا بندور على القنوات دي لازم هنقفلها عشان ما تعرفكمش العلاج ده. قالت لي طب ازاي ده يا دكتور ما شاء الله جاب نتيجه كويسه وحللت حماتي مش عارفه حماتي او امها على ما اتذكر، فلقيت النسبه عندها نزلت، كان عندها فيروس بتقول فيروس بي او فيروس سي. فقال لها لا ده بيضحكوا عليكم اوعى تمشي ورا. قلت له بصراحه اكيد ما سمعتش حاجه، حسيت ان هو كذاب، يعني ربنا حسسني كده ان الانسان ده كذاب. قلت له خرجت وقلت مش هروح عنده تاني. قلت له يا ريت ما تروحش عنده تاني. بصراحه الناس دول صادقين وبيخافوا ربنا وبيتقوا ربنا. فسيبك من الدكتور الصيدلي ده، ربنا يكفينا شرهم. امين يا رب العالمين. فربنا يعينكم يا رب ويساعدكم على دلوقتي البنت بتتحرك طبيعي وبتمارس حتى طبيعي وشكلها طبيعي وكل اللي عندها راح؟ الحمد لله هي بتمشي الحمد لله احسن من الاول بكتير. وحس كانت الاول كانت ما تقدرش تقوم لوحدها من على السرير، لازم نمسك ايدها من اولها، بس الحمد لله دلوقتي بتقوم لوحدها وتدخل الحمام وكده. بس لسه حكايه السجود ساعه ما بتيجي تصلي هي جت من يومين كده قالت لي الحمد لله وانا في المدرسه فجت وصليت كده. قلت لها الحمد لله. طيب الحمد لله. هو طالما بتصلي وعارفه ربنا وبتسجد ان شاء الله يعني ده ربنا باذن الله مش هيخذلكم فيها ان شاء الله. يا رب يا رب ربنا يعينكم على الخير يا رب. امين يا رب. جزاك الله خيرا يا ياسمين، ربنا رب يطمنك عليها ويعوضكم خير على اللي انتم شفتوه. يا رب جزاك الله خير. انتوا بقى تدعوا لنا بقى على طول، احنا بقى ما بناخدش حاجه غير الدعوات، انتوا تقعدوا تدعوا لنا وهو ده اللي هيفضل لنا ان شاء الله. بدعي لكم والله ربنا اللي يعلم، والله كل ما بشوف حضرتك بدعي لك، وما شاء الله الناس كتير قوي بتتصل بحضرتك بتدعي لك. جزاك الله ربنا يجازيك خير ان شاء الله. ربنا يجعلنا يا رب عند حسن ظنكم بينا. امين يا رب. ماشي يا ام ياسمين جزاك الله خيرا. جزاك الله خير. السلام عليكم. مع الف سلامه. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا ام محمد؟ الف سلامه عليك. الله يخليك. ازيك يا دكتور؟ طمنينا على حالك، انت في عندك حاجه غريبه؟ واحكي لي الاول انت، عشان انا لسه بقول ان ممكن يبقى تاثير العلاج اشد من تاثير المرض. ايوه. وانت حاله مثاليه بتعبر عن الكلام ده، بتقول انا خدت ادويه سامه وصلتك لحاله صعبه جدا وربنا سبحانه وتعالى انقذك بعد ما وصلت لهذه المرحله. الحمد لله الحمد لله. انا كان عندي فيروس
يعني خدت الحقن كلها 48، وبعدين جيت حللت بعدها ب6 شهور، بصيت لقيت رجالي تاني. رجالك تاني؟ رجالي تاني. الحقن اثناء الحقن كنت بتحس باي مضاعفات او اعراض جانبيه؟ اما خدت الحقن كنت يعني مش قادره اقول لحضرتك، كنت ما فيش خالص، عباره عن عظم ماشي في الشارع كده، لدرجه ان ولادي كانوا بيعيطوا كده عليا وجوزي. يعني وزنك نزل ولا اقعدت يعني حصل فيه؟ يا دكتور وزني نزل وانيميا حاده ودوخه وضعف جامد، وكان ارهاق في وشي خالص، وبرضه كملت ال 48. مع ذلك خلصتهم كلهم. انا اعرف يا ام محمد اللي بياخدوا الحقن بيمكن ينام يومين ثلاثه، يعني انت كنت فعلا بتنام في السرير او ما تقدريش تواصلي حياتك يعني؟ ايوه ما كنتش بقدر يا دكتور اقف خالص على رجلي، ولا اقدر امارس اني اعمل حبه اكل لاولادي، ولا كنت بقدر خالص اني يعني مجرد ما اقف شويه كده اقعد تاني، مش قادره خالص. هفتان رجلي ما اقدرش احمل عليها، عظمه شوكيه في رجلي، جاتني، واعصابي كلها رعشه في ايدي، الصفار في وشي. خلصت 48 وبرضه بصيت لقيت نفسي خلاص بقى مش قادره. طب قبل الحقن يا ام محمد كان الاعراض دي موجوده يعني من الفيروس؟ لا قبل الحقن ما كانش فيه حاجه زي كده. كنت سليم؟ ايوه، وبعدين انا حللت بالصدفه كمان. يعني كنت مش حاسه انك عيانه، انت عملت كده لا ما اعرفش ان عندي خالص الحاجات دي. وواحده سليمه تحولت الى حطام. ايوه. طب العظمه الشوكيه دي جت من الحقن؟ نعم. العظمه الشوكيه دي كان سببها الالهام؟ من الحقن يا دكتور، ما كنتش بقدر اقف على رجلي خالص، كنت بنزل على السرير كده عايزه امسك حاجه كده في رجلي كده في ايدي، على اساس ان امشي اعدي كده بيها، مش قادره خالص احط كعب رجلي على الارض. طب وبقيه المفاصل ما كانش فيها؟ دكتور عظام قال لي لازم عمليه. والمفاصل؟ الكعب من تحت وتعمل عمليه. وبقيه المفاصل ما كانش فيها حاجه؟ لا قبلها ما كانش فيه حاجه. المفاصل لا غير العظمه الشوكيه، بقيه المفاصل كان فيها التهابات ولا حاجه بعد العلاج؟ ايوه رجلي كلها يا دكتور باعصابي كلها بهزه كده، ابص الاقي مش قادره اقف، رجلي كلها شد عليا برجلي من اول فوق كده لحد تحت، وجع في رجلي جامد. ورعشه جامده ومش قادره، واعصابي وغير ما خسيت بقى خالص يعني. ليه ما بتاكليش؟ كنت ما كنتش بتاكلي؟ مفيش اكل، مفيش نفس خالص. ما كانش ليا نفس خالص. بعدين؟ والحمد لله يا دكتور، الحمد لله نحمد ربنا. لما خدت العقار دون لولا ستر ربنا يعني الحمد لله ما فيش خالص، بقيت ماشيه على كعب رجلي. طب كملي يعني وصلي الكلام لبعضه. ايه اللي عرفك ان الموضوع العقار ده؟ انا متابعه قناه الصحه والجمال. نعم. فببص كده لقيت حضرتك، فخدت الرقم واتصلت، فادوني العنوان ورحت. بعدين؟ بقيت بقى متابعه مع الدكتور صبحي، ربنا يخليه يعني، ربنا يكرمه بصراحه. بقالك قد ايه انت معاه؟ انا بقالي دلوقتي 7 شهور مع الدكتور صبحي، بس الحمد لله يعني نحمد ربنا. دلوقتي الموضوع الحمد لله ما عادش فيه كل الحاجات الفظيعه اللي عندك دي؟ مش يا دكتور، بمارس شغلي عادي، انا دلوقتي بكلمك وانا في الشغل. ما شاء الله. وبطلع وانزل ومفيش نهجان يعني الحمد لله، كتير وبقف على رجلي وراحه جايه يعني الحمد لله. والوزن؟ ربنا. وزنك رجع تاني ولا لسه؟ الحمد لله بكتير، حتى وابني لاحظ عليا وجوزي قالوا لي في فرق جامد، وبعدين لما حد بيشوفني حتى في الشغل بيقولوا لي في تغير، وشي بدا يفتح يا دكتور، في حمار في خدودي غير خالص. الحمد لله فرق جامد يا دكتور، نحمد ربنا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، وبفضل حضراتكم برضه. بفضل الله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. والدكتور صبحي اقول لحضرتك يعني انا اول مره اروح له انا خرجت نفسيا مرتاحه من عنده، من كلامه وريحني نفسيا يا دكتور، ومعاملته مش قادره اقول لحضرتك بصراحه. ما شاء الله. الحمد لله يعني انا لما ببقى في العياده بقول للناس على اللي حصل لي واللي انا فيه دلوقتي. ده انا فيه دلوقتي فرق جامد يا دكتور من بيني دلوقتي ومن ما كنت باخد الحقن. فرق جامد خالص. فنحمد ربنا على اللي انا فيه الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. انا يا ريت اقول، انا نفسي اقول لكل الناس اللي مرضى الكبد ان ياخدوا العقار ده. العقار ده فرق جامد. والله ياخدوا الحقن. يا ريت الناس ما تاخدش حقن خالص. بتدمر يا دكتور، بتدمر. نعم. بتدمر الصحه خالص الحقن. ربنا يطمنك ويبشرك يعني انا هاخدكم معايا لو حد اشتكاني يوم القيامه هاخدكم تدافعوا عنه، لان انا طبعا انا بتكلم باللي حصل لي بالظبط يا دكتور. انا بتكلم بالصدق باللي انا شفته
يعني انا ما ببالغش في اي حاجه. مالكيش مصلحه في الكلام ده؟ ربنا يعلم وربنا شاهد على اللي بقوله. مالكيش مصلحه ولا غلط في الكلام ده، مش كده؟ ولا اي حاجه يا دكتور والله، يعني انا بقول على اللي حصل بالظبط. الحمد لله. نيتك ايه؟ نيتك يعني نيتك ان ربنا يعني يرزقك ان تشكر النعمه وتوصليها للناس عشان خاطر غيرك ايوه يا يستفيد. دكتور، انا بقول لك ان كل الناس بقول لهم ان انا كنت في وضع ودلوقتي بقيت في وضع خالص. الحمد لله، نحمد ربنا. بعدين يا دكتور يعني رجل اعمال ربنا يخليه ويخلي له ولاده هو اللي بقى يجيب لي الحقن يا دكتور. انا ست على قدي كمان يعني فلوسي على قدي يعني موت وخراب ديار. الحمد لله. فهنعمل ايه؟ الحمد لله. كنت بتاخد الحقنه بكام لما رجع لي تاني يعني يا دكتور؟ كان بكام الحقنه؟ عليا قد كده ورجع لي تاني. كانت الحقنه بكام؟ نعم. الحقنه كانت ثمنها كام؟ الحقنه كانت ب 1080 يا دكتور، وكنت بدوخ عليها كمان. يعني بروح استبدلت الاسعاف واروح هنا واروح هنا واجيبها. ما كنتش لاقياها كمان متوفره. البحث عن الموت. ويا ريتني ما خدتها كمان، كنت بجيب المستورد كمان يا دكتور. يعني رجل اعمال ربنا يخليه ويكرمه كان بيجيب لي المستورد. يعني 48 في 1080. 48 يا دكتور ب 1000، كنت بجيب الحقنه ب 1080 كل اسبوع. 60,000 جنيه. ايوه يا دكتور، ايوه. ربنا يعوض عليكي الحمد لله يا دكتور، الحمد لله. لا، في فرق جامد يا دكتور. دلوقتي بقف على رجلي وبروح وباجي، يعني في نشاط مش قادره اقول لحضرتك. نشاط لدرجه اني بمسك سجاد كده وانفضه في شقتي. يعني الانسانه الطبيعيه اللي بتمارس حياتها طبيعي مفيش مشكله بالنسبه لك دلوقتي. الحمد لله خالص يا دكتور، الحمد لله. مفيش. كانت الاول انا يا دكتور كنت بتكسف من الناس، صفار في عيني، صفار في وشي، لدرجه اني كنت ساعات بداري وشي من الناس. دلوقتي الحمد لله ماشيه بطبيعتي، بياض في عيني خالص، ما فيش صفار خالص، وشي الحمد لله ما فيش صفار. يعني نحمد ربنا، فرق جامد جامد. الحمد لله. طب انت يعني البيت كله طبعا كان عيان، مش انت لوحدك، انت الام. يا دكتور ايوه، لدرجه ابني الكبير قال لي لو في انا ممكن اتبرع لك بالكبد بتاعي من حالتي. والحمد لله فرق جامد دلوقتي، نحمد ربنا. يعني طبعا الامور عليا. يعني الوضع الاسري كان متدهور، انت تعتبر اساس البيت والاولاد والزوج. اكتئاب وكان زعل وكانت نفسيتي تعبانه، ما كنتش بتكلم مع حد خالص. امال مين اللي كان بيعمل شغل البيت والاكل؟ مكتئبه خالص. مين اللي كان بيعمل شغل البيت والاكل والحاجات دي؟ معايا بنت كانت بتساعدني، وجوزي بيساعدني. واحده مريضه والناس اللي حواليها شايلينها. ايوه يا دكتور، الحمد لله. دلوقتي فرق انا يعني انا بشتغل وبروح شغلي وباجي وبروح اعمل اكلي وفي شقتي عادي، والحمد لله. نحمد ربنا، واقفه على رجلي الحمد لله. الاول ما كانش فيه كده خالص يا دكتور. انا تحت امرك، وانا يا دكتور انا ممكن اجي الاستديو واقول بالظبط اللي حصل لي. ما انت عارفه الشرط اللي يجي معايا هنا لازم تلبس النقاب قبل ما تيجي. ايوه يا دكتور، ايوه اقول بالظبط. البسي النقاب وتشرفيني واستقبلك واستضيفك هنا. ربنا يخليك يا دكتور، ربنا يخليك ويقدرك على الخير ويجعله يا رب في ميزان حسناتك حضرتك والدكتور صبحي. ربنا يبارك فيك، جزاك الله خير. الله يخليك يا دكتور. اتفضلي. الله يخليك. السلام عليكم. مع الف سلامه. معانا اتصال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا مرحبا، ازيك يا استاذ صبري؟ ازيك يا دكتور ابراهيم؟ الله يبارك فيك، الف سلامه ليك. الله يسلمك. انا اولا هبدا كلامي بان من لم يشكر الناس